السلام عليكم الاخوان. الا عندك هذا المشكل في الصفحه، يعني ما بقاتش التوصية بها، من قبل كانت التوصية بالصفحه، دابا ما بقاتش. وهاد التوصية هذه راه مهمة بزاف، حيت هي اللي كتخلي الفيديوهات ديالك كيتقترحوا على الناس اللي هما جداد، ماشي غير اللي متابعين الصفحة ديالك. وهذا الشيء هذا راه سبب لي مشكل كبير ومده وهي الصفحة ديالي يعني فيها عدم التوصيه، والفيديوهات عندي كانوا كيجيبوا 1,800,000 و300,000، حتى ولاو كيجيبوا يعني 2000 مشاهده، 3000، 4000، حتى ل 8000 الى كثروا كاع. وهذا الشيء بطبيعة الحال كيسبب لك مشاكل وانت كتضرب تماره لا في سبيل الله. راني تواصلت معاهم وعاودت، ماشي مرة ماشي جوج، ولكن الطريقة اللي تواصلت معاهم هذه المرة هذه راه كانت ناجحة باذن الله. كما كتشوفوا انا هنا في تحقيق الربح راه كلشي عندي سليم، وهنا كما كتشوفوا الفيديوهات وما عنديش انتهاكات كاع هنايا في الصفحة، لا في ال reels ولا في الاعلانات المضمنه. ولكن الطريقة باش تواصلت معاهم دابا وطلبوا لي المراجعة للصفحه باش يعرفوا المحتوى ديالي واش حصري، وانا متاكد ان هذا المشكل ما غاديش يبقى. مشيت للتوصيه بالصفحه، وفي ديك الصفحة شنو درت؟ كتشد التليفون كتحركوه، ملي كتحركو كتظهر معاك انت كما كتشوفوا هذا البلاغ، كتبرك على التضمين هنا في هذه العلامة ديال الازرق. من بعد هنايا يمكن لك ترفع شي صور اخرين ديال الصفحة الا عندك شي مشكل. الا ما عندكش هنا كتكتب لهم الفوق يعني بالانجليزية من الاحسن، حيت انا راسلتهم بالعربية ما ردوش عليا، وراسلتهم دابا بالانجليزية وهكا اعطوني طلب المراجعه، رغم اننا الفيديوهات وتحقيق الربح ما عندي لا تقييد الارباح لا حتى حاجة، لا ال reels ولا الاعلانات المضمنه. ودابا راني قدمت المراجعة، واكيد هذا المشكل غير ديال التوصية، حيت عندي كل شيء سليم، وحتى جوده ديال الصفحة راه عندي بالاخضر. يعني انا دابا عاد لقيت الحل ديال هاد التوصية، وفاش غيردوا عليا الاخوان غادي ندير لكم فيديو مفصل ب les détails كيفاش تواصلوا معاهم وكيفاش انا المحاولات اللي درت حتى حيدت هذا المشكل. ولا كان عندك هذا المشكل هذا اللي عندي انا في الصفحة ديالك، ولا خفتي لانك تطيح في هذا المشكل هذا، ما عليك الا تشارك هذا المقطع باش ترجع له في اي وقت، ودير لي like وفعل الجرس باش دائما يوصلك الجديد. وهكا اي حاجة كانت جديدة ولا اي مشكل وقع ولقيت له الحل غادي نشاركه معكم. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم.